الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. يا رب، أنت العليم بظاهري وبباطني. يا رب، أنت العليم بظاهري وبباطني، بالسر بالأخفى وبالإعلان. أنت السميع بمنطقي وحروفه، أنت الخبير بموقفي ومكاني. إن لم أكن أهلا لتوفيق فمن، إن لم أكن أهلا لتوفيق فمن، فأنت أهل المن والإحسان. يا رب، أنت المرتجى والمبتغى. يا رب، أنت المبتغى والمرتجى، وأنا الفقير بذلة وهوان. أما بعد، فيا إخوتي المكرمون، إنكم لتعرفون بأن هذه الحفلة المباركة التي اشتركنا فيها هي مسابقة الخطابة العربية، معنونة بعنوان سيرة سيدنا أبي بكر الصديق. فنبدأها بتلاوة آيات من القرآن الكريم، فألتمس من أخي الكريم عبد الله فليتشرف إلى المنصة وليسمعنا التلاوة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. إن الأبرار لفي نعيم، وإن الفجار لفي جحيم، يصلونها يوم الدين. وما أدراك ما يوم الدين. ثم ما أدراك
صدق الله العظيم. محمد أشرف الأعراب والعجم، محمد خير من يمشي على قدمه، محمد أشرف الأعراب والعجم، محمد خير من يمشي على قدمه، محمد باسط المعروف جامعه، محمد أشرف الأعراب جامعه، محمد أشرف الأعراب والعجم، محمد خير من يمشي على قدمه، محمد باسط المعروف جامعه، محمد صاحب الإحسان والكرم، محمد تاج رسل الله قاتبة، محمد صادق الأقوال والكلم، محمد تاج رسل الله قاتبة، محمد صادق الأقوال والكلم، محمد ثابت الميثاق حافظه، محمد طيب الأخلاق والشيم، محمد أشرف الأعراب والعجم، محمد خير من يمشي على قدمه، محمد حاكم بالعدل ذو شرف، محمد معدن الإنعام والحكم، محمد حاكم بالعدل ذو شرف، محمد معدن الإنعام والحكم، محمد خير رسل الله من مضار، محمد خير رسل الله من مضار، محمد خير رسل الله كلهم، محمد أشرف الأعراب والعجم، محمد خير من يمشي على قدمه، محمد باسط المعروف جامعه، محمد صاحب الإحسان والكرم. ما شاء الله. يا إخوة المكرمون، كما أنكم تعرفون أن هذه الحفلة المباركة قد اشترك فيها نخبة من مشايخنا وأساتذتنا، فنرحبهم وأحييهم بتحية من القلب. طبتم وطاب منشاكم، إن حضوركم شرف لنا. فيا أيها المستمعون العظام، إن جامعتنا ومدرستنا توفر لنا أن نتعلم الخطابة ونبلغ ديننا الإسلامي إلى أقطار العالم، وكل شيء لا يتأتى إلا بالجهد والسعي. فصورة تعلم الخطابة صورته المسابقات، وهذه مسابقتنا قد قام بإنعقادها شيخنا الكريم وأستاذنا العظيم الشيخ المفتي عامر كريم حفظه الله تعالى ورعاه، فنحن نشكرهم ونسأل الله أن يبارك في عمره وعمله وعلمه. فيا أحبتي الطلبة،
قبل أن نفتح باب الخطابة العربية أقدم أمام ساداتكم بعض القواعد والشروط لهذه الحفلة ولهذه المسابقة. الأول: كل خطبة يحتوي من 5 إلى 6 دقائق. والثاني: سيكون الحد الأدنى من الوقت 5 دقائق. الخطبة التي تنتهي قبل 5 دقائق لا تعتد في المسابقة. والثالث: المصباح الأخضر ينور لمدة 5 دقائق، مشيرا إلى أن خطابك يجب أن يكمل في أقرب وقت ممكن. الرابع: ينور المصباح الأحمر على 6 دقائق، بعده ينقص رقم واحد بكل 2. فنبدأ المسابقة. فشريكنا الأول عبد القدير من الصف السابع التمس أن يتشرف إلى المنصة وليبدأ بالخطاب. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قال النبي صلى الله عليه وسلم: أنت صاحبي في الغار وصاحبي في الجنة. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. يا معشر المسلمين، إن التاريخ لم يشهد رجالا اشتد بالله عزمهم وصدقت لله نواياهم في غايات شريفة من الإيمان والإصلاح، نذروا لها حياتهم، صدقوا ما عاهدوا الله عليه في جسارة وتضحية. نعم عباد الله، إن التاريخ لم يشهد ذلك كما شهده من صحب الرسول صلى الله عليه وسلم، رضي الله عنهم وأرضاهم في حبهم وعبادتهم وزهدهم وسمعهم وطاعتهم لله ورسوله. وحديثنا اليوم عن رجل لا كالرجال وفذ لا كاللفذات، يكفيه أنه صاحب رسول الله صلى الله عليه وسلم. إنه عبد الله بن عثمان بن عامر، ويكنى بأبي بكر، ويلقب بعتيق الله، ثم لقب بالصديق. ولد بعد عام الفيل ب2 و6 أشهر، وصحب الرسول صلى الله عليه وسلم سنة قبل بعثة النبي، وسبق إلى الإسلام، وهو أول من أسلم من الرجال. وكان أبو بكر الصديق رضي الله تعالى عنه نحيف خفيف شعر الوجه واللحية، منحي الظهر قليلا، بارز البهجة، أبيض البشر. يا عباد الله، إنه علم من أعلام الأمة، ورجل عظيم القدر، رفيع الشان، شديد الحياء، كثير الورع، رجل حازم رحيم، تاجر كريم شريف. لم يشرب الخمر قط لأنه سليم الفطرة، ولم يعبد أي صنم قط لأنه سليم العقل، ولم ينقل كذبة قط، ونصر حبيبنا يوم خذله الناس، وآمن به يوم كفره الناس، فصدقه يوم كذبه الناس. فعندما دعاه النبي إلى الإسلام فما كبى ولا نبى. يقول النبي صلى الله عليه وسلم عن الصديق: إن الله بعثني إليكم فقلتم كذبت. قال أبو بكر الصديق: صدقت، وأنا أصدقك بصميم قلبي. وباساني بنفسه وماله. وأنزل الله تعالى في فضائل أبي بكر الصديق آيات من القرآن الكريم.
ولا يأتل أولو الفضل منكم والسعة أن يؤتوا أولي القربى والمساكين. فوصفه ربه بالفضل وأثنى عليه جل وعلا في كتابه المجيد، فقال: إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا. فشهد له رب العالمين بالصحبة وبشره بالسكينة وحلاه بثاني اثنين. أيها الأحبة في الله، كان أبو بكر الصديق رضي الله تعالى عنه كثير النفقة مجاهد لنفسه وماله، فقد اعتقى 20 من الصحابة من طبقة العبودية كانوا يعذبون بأشد أنواع العذاب، وأنفق في ذلك 40 دينارا. وقف رسول الله صلى الله عليه وسلم بين أصحابه مثنيا على أبي بكر وقال: ما نفعني مال أحد قط ما نفعني مال أبي بكر. وكان يقال: للإيمان بيوت وللنفاق بيوت، وبيت أبي بكر من بيوت الإيمان. أيها المؤمنون، ومن أجل أعمال أبي بكر الصديق جمع القرآن الكريم، وقد عهد بذلك إلى زيد بن ثابت فقام بالأمر حتى كتب المصحف في صحف جمعت كلها ووضعت عند أبي بكر، حتى انطلقت من بعده إلى عمر ثم إلى عثمان بن عفان رضي الله عنهم. وتوفي في سنة 13 من الهجرة عن 63 سنة كعمر رسول الله صلى الله عليه وسلم، ودفن بجوار الرسول صلى الله عليه وسلم، ورأسه عند كتفي رسول الله صلى الله عليه وسلم. وأخيرا أسأل الله أن يحشرنا في زمرة الصديقين ويميتنا على محبتهم ويجعلنا من أتباعهم. أقول قولي هذا والحمد لله رب العالمين. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا. وقال تعالى في موضع آخر: والذي جاء بالصدق وصدق به أولئك هم المتقون. وقال تعالى في موضع آخر: الذي يؤتي ماله يتزكى وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. رئيس الحفلة الميمونة وأساتذتي الكرام وإخواني العظام، أريد أن ألقي أمامكم كلمات عديدة حول موضوع سيرة سيدنا أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه. أيها الحاضرون الكرام، كان سيدنا أبو بكر الصديق رضي الله تعالى عنه من السابقين الأولين في الإسلام، قد عاش قبله حياة نقية من الذنوب والمعاصي. ولما قص عليه النبي صلى الله عليه وسلم قصة المعراج صدق، فلذلك دعي بالصديق. أيها الإخوة، ولما حث رسول الله صلى الله عليه وسلم الصحابة على الجهاد ورغبهم فيه وأمرهم بالصدقة، حملوا صدقات كثيرة، وكان أول من حمل أبو بكر الصديق رضي الله تعالى عنه، فجاء بماله كله. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: هل أبقيت لأهلك شيئا؟ قال: الله ورسوله. أيها السعادة، هاجر سيدنا أبو بكر الصديق رضي الله تعالى عنه مع رسول الله صلى الله عليه وسلم، وأوفى حق الرفاقة والصداقة
بني نذير والمصطلق وصلح الحديبية وغير ذلك. ابتدأ مرض النبي صلى الله عليه وسلم حتى ثقل المرض على النبي الكريم. قالت عائشة رضي الله عنها: فحضرت الصلاة فأذن بلال رضي الله تعالى عنه فقال: مروا أبا بكر فليصلي بالناس. أيها المستمعون الكرام، بعد وفاة النبي صلى الله عليه وسلم تولي أبو بكر رضي الله تعالى عنه الخلافة، واستمر على المنهج الذي وضعه النبي صلى الله عليه وسلم. أيها الأجلة، في شهر جماد الأخرى مرض الخليفة أبو بكر رضي الله تعالى عنه واشتد به المرض. جمع الناس إليه فقال: إنه قد نزل بما قد ترون، لا تختلفوا بعدي. فتشاوروا الصحابة ثم رجعوا إلى أبي بكر رضي الله تعالى عنه فقالوا: رأينا يا خليفة الله رأيك. قال: فامهلوني حتى أنظر دينه وعبادته. ثم وقع استشار بعض الصحابة على عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه، ثم كتب عهدا مكتوبا يقرأ على الناس، وكان نص العهد. أخيرا أسأل الله تعالى أن يرفع مكانته ويكرمنا بالفوز والنجاح من فضله. أقول قولي هذا والحمد لله رب العالمين. الحمد لله، الحمد لله الذي خلق الإنسان والجان، والصلاة والسلام على من جاء بالقرآن ومن تبعهم بالإحسان. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى. صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: أنت صاحبي في الغار، وأنت صاحبي في المزار، وأنت صاحبي على الحوض، وأنت صاحبي في الجنة، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. أساتذتي الأجلة وإخواني الكرام، أريد اليوم أن أذكر أمام ساداتكم سيرة الشخص الذي نال مراتب العليا في الإسلام. إن الله تعالى قد أعطاه الدرجة الأولى في الإسلام. هو الذي يقال له أبو بكر الصديق بن أبي قحافة عثمان رضي الله تعالى عنه. إنما الصديق هو أشرف وأفضل من جميع أصحاب الرسول صلى الله عليه وسلم. أيها الأحبة، قبل بعثة النبي صلى الله عليه وسلم فسدت الأرض بالظلم والجور، وكذلك المحاربة والسرقة والزنا والخمر شائعة وعامة في العالم. لكن الصديق ما شرب الخمر ولم يقرب إلى الفسق والجور والزنا. ولماذا؟ لأن الله تبارك وتعالى قد اصطفاه واجتباه لرفاقة حبيب صلى الله عليه وسلم، فلا شك في عفته وعزمته، وكان محفوظا من المعاصي كلها. مرة سأل عنه أحد: أشربت الخمر في حياتك؟ فقال: نعوذ بالله لم أشرب قط. فقال: لماذا؟ قال الصديق: لا أحب أن تكون الرائحة الكريهة مني. فإذا بلغ هذا إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال النبي صلى الله عليه وسلم مرتين بأنه صدق.
أيها المستمعون الكرام، ذات مرة قالت عائشة رضي الله تعالى عنها للنبي صلى الله عليه وسلم وهي تنظر إلى السماء وسالت: يا رسول الله، هل يكون لأحد من الحسنات عدد نجوم السماء؟ قال: نعم عمر. قلت: فأين حسنات لأبي بكر الصديق؟ قال: إنما جميع الحسنات عمر كحسنة واحدة من حسنات أبي بكر الصديق. هذه مرتبة ودرجة عظيمة وفضيلة لأبي بكر الصديق. أيها المستمعون الكرام، أتعرفون من هو أبو بكر الصديق رضي الله تعالى عنه؟ قال الله تعالى عنه: ثاني اثنين إذ هما في الغار. من أبو بكر؟ قال الله تعالى عنه: لا تحزن إن الله معنا. من أبو بكر؟ قال الله تعالى عنه: والذي جاء بالصدق وصدق به. من أبو بكر؟ قال الله تعالى عنه: فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى. من أبو بكر؟ هو الذي نزل 13 آية عن سيرة. من أبو بكر؟ هو الذي وضع النبي رأسه في حجره. من أبو بكر؟ هو الذي اختار النبي مذلة. من أبو بكر؟ هو الذي جعل أحب الرجال. من أبو بكر؟ أبو بكر هو الذي يسبق في كل عمل صالح، وهو أسبق في رفاقة النبي وفي سفره وحذره ونصرته. وأخيرا نسأل الله تعالى أن يحشرنا مع زمرة الصديقين ويميتنا على محبته. أقول قولي هذا والحمد لله رب العالمين. مع السلامة. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: ولا يأتل أولو الفضل منكم والسعة أن يؤتوا أولي القربى. صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: أنت صاحبي في الغار وأنت صاحبي في المزار، وأنت صاحبي على الحوض وأنت صاحبي في الجنة، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. أيها المستمعون الكرام، اليوم نقف مع أعظم رجل أفضل أمة بعد الأنبياء، بلا خلاف ما طلعت الشمس ولا غربت بعد النبيين والمرسلين، على رجل خير منه، كما جاء في الحديث: ما طلعت الشمس ولا غربت بعد النبيين والمرسلين، على أفضل من أبي بكر. أيها المستمعون الكرام، أبو بكر الصديق رضي الله عنه هو سيد الصديقين وخير الصالحين بعد الأنبياء والمرسلين، فهو صاحب رسول الله صلى الله عليه وسلم، وأعلمهم وأشرفهم على الإطلاق. فقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لو كنت متخذا خليلا لاتخذت أبا بكر، ولكنه أخي وصاحبي. وقال فيه رسول الله صلى الله عليه وسلم وفي عمر أيضا: اقتدوا بالذين من بعد أبي بكر وعمر. وشهد له عمر بقوله: أنت سيدنا وخيرنا وأحبنا، أي الناس خير بعد رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ قال أبو بكر. أيها المستمعون الكرام، إذن أبو بكر الصديق رضي الله عنه هو خير الناس، ولن يأتي أحد بعد أبي بكر في هذه الأمة أفضل منه، مهما صلى وصام ومهما حاج وجاهد، لأن أبا بكر أخذ المرتبة والدرجة العليا في كل منزلة وفضيلة. أيها المستمعون الكرام، قال النبي صلى الله عليه وسلم لصاحبه: لا تحزن إن الله معنا. لماذا قال النبي صلى الله عليه وسلم لصاحبه؟ هل كان أبو بكر شجاعا يرتجف خوفا على نفسه؟ لا بل روى البخاري وفي الصحيح عن أنس عن أبي بكر رضي الله عنه قال:
كنت مع النبي صلى الله عليه وسلم في الغار، فرفعت رأسي فإذا أنا بأقدام القوم، فقلت لو أن بعضهم طأطأ فبصره رآنا. قال يا أبا بكر اثنان الله ثالثهما. أيها المؤمنون بالله وبرسوله، إذ هما في الغار وما أدراك ما الصديق، كان يأخذ من ثوبه ويسد به، فما الأحجار خشية أن يكون شيئا من الهوام، فتؤذي رسول الله صلى الله عليه وسلم، فبقى منها جحر، فألقمه قدمه فلدغ، فمنعه مكان رسول الله صلى الله عليه وسلم منه أن يتململ، ولكن الألم لما اشتدت وتحدرت دموعه الزكية فسقطت على وجه رسول الله صلى الله عليه وسلم، فاستيقظ فقال ما لك يا أبا بكر، فأخبره بما حدث، فتفل عليها رسول الله صلى الله عليه وسلم فبرئت بإذن الله تعالى. أيها المستمعون الكرام، وكان الصديق رضي الله عنه الذراع اليمنى لرسول الله صلى الله عليه وسلم، وتفرغ للدعوة وملازمة رسول الله صلى الله عليه وسلم، وكان له شرف صحبة النبي صلى الله عليه وسلم في رحلة الهجرة المباركة، تلك الرحلة التي بكى فيها أبو بكر من شدة الفرح، فالصديق يعلم أن معنى هذه الصحبة أنه سيكون وحده برفقة رسول رب العالمين 19 يوما على الأقل، فأي فوز في هذه الكون يفوق هذا الفوز أن ينفرد الصديق وحده من دون أهل الأرض ومن دون الصحب جميعا برفقة سيد الخلق وصحبته كل هذه المدة. وهكذا ذات يوم كان النبي صلى الله عليه وسلم مع أصحابه، فلما قضى صلاته قال النبي صلى الله عليه وسلم من منكم أصبح اليوم صائما؟ قال أبو بكر أنا. فقال النبي صلى الله عليه وسلم من أطعم اليوم مسكينا؟ قال أبو بكر أنا. فقال النبي صلى الله عليه وسلم من عاد منكم اليوم مريضا؟ قال أبو بكر أنا. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما اجتمعت امرئ إلا دخل الجنة. ما أحسن قول الشاعر نلام على محبتكم ويكفي لنا شرفا نلام وما علينا، إذا اشتبهت دموع في خدود تبين من بكى ممن تباكى. نسأل الله أن يتقبل أبا بكر في الصالحين ويرفعه في عليين ويغفر لنا أجمعين، ونسأله سبحانه أن يعز الإسلام والمسلمين. أقول قولي هذا والحمد لله رب العالمين. الحمد لله حمدا كثيرا، وسبحوه بكرة وأصيلا، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، قال الله تعالى وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الذي يؤتي ماله يتزكى وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: لو كنت متخذا من أمتي خليلا لاتخذت أبا بكر، ولكنه أخي وصاحبي. صدق الله وصدق رسوله النبي الكريم. رئيس الحفلة الموقر وأساتذتي الكرام وإخواني العظام، قد تلوت أمامكم آيات من القرآن الكريم والحديث المباركة، مفهومها واضح ومعناها بين، لا حاجة إلى التفسير والتوضيح، ولكن مع ذلك ألقي عليها ضوءا حول موضوع سيرة سيدنا أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه، فأرجو منكم أن تستمعوها وتشجعوني عليها. أيها الحاضرون الكرام،
كان سيدنا أبو بكر الصديق رضي الله تعالى عنه فجاء بماله كله وهي 4000 درهم، فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم: كان سيدنا أبو بكر الصديق رضي الله تعالى عنه من السابقين الأولين في الإسلام، قد عاش قبله حياة طاهرة نزيهة نقية من الذنوب والمعاصي، ولما اعتنق الإسلام حدث في حياته فرق واضح عظيم، من حيث أثرت عليه رفاقة رسول الله صلى الله عليه وسلم وصحبته وثرا بالغا عميقا، فجعل منذ ذلك اليوم يبذل سعيه المشكور وجهده المستطاع في نشر دعوة الإسلام ورسالته، حتى أسلم على يده كثير من الناس فأصبحوا كبار دعائه. ولما قص عليه النبي صلى الله عليه وسلم قصة المعراج صدق، فلذلك لقب بالصديق. ولما حض رسول الله صلى الله عليه وسلم الصحابة على الجهاد ورغبهم فيه وأمرهم بالصدقة حملوا صدقات كثيرة، وكان أول من حمل أبو بكر الصديق رضي الله تعالى عنه، فجاء بماله كله وهي 4000 درهم، فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم: هل أبقيت لأهلك شيئا؟ فقال: الله ورسوله. ثم جاء عمر رضي الله تعالى عنه بنصف ماله، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: هل أبقيت لأهلك شيئا؟ قال: نعم، نصف ما جئت به. وبلغ عمر ما جاء أبو بكر الصديق رضي الله تعالى عنه، فقال: ما استبقنا إلى خير قط إلا سبقني. أيها المستمعون الكرام، هاجر سيدنا الصديق الأكبر مع رسول الله صلى الله عليه وسلم، وأوفى حق الزمالة والرفاقة والصداقة في سبيل الهجرة، وساعد الرسول صلى الله عليه وسلم في نشر الإسلام. هذا ولا شك أنه أفضل البشر بعد الأنبياء بالتحقيق، وكان رجلا نموذجيا مثاليا في العبادة والزهد والقناعة والصبر والتقوى والورع، حتى في كل شيء من المستحيل أن يوجد مثله بعد بحث وتفتيش وطلب وسعي بليغ. أخيرا نقول: اللهم ارفع مكانته وأكرمنا بالفوز والنجاح من فضلك، آمين. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. لله الذي فضلنا على كثير ممن خلق تفضيلا، وأشهد أن لا إله إلا هو شهادة تدخل قائلها ظلا ظليلا، وأصلي وأسلم على من بعث إلى كافة الخلق هاديا ودليلا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تبارك وتعالى: والذي جاء بالصدق وصدق به أولئك هم المتقون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: أفضل أمتي أبو بكر، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. صاحب السماحة والفضيلة، رئيس هذه الندوة الميمونة، وأساتذتي الكرام، وإخوتي الأشبال، إنه يسرني أن تيسرت لي هذه الفرصة السعيدة التي أستطيع فيها أن أقوم أمام إخوتي الكرام وأتحدث حول موضوع سيرة أبي بكر الصديق. أيها الإخوة، إنكم تعرفون جيدا
أن الذي صاحب رسول الله صلى الله عليه وسلم وآمن على النبي في أول مرة حين دعاه النبي صلى الله عليه وسلم وعمل عملا صالحا وكان يتقي وينفق مالا في سبيل الله حتى ما ترك شيئا في البيت ويجتهد في أمور الدين ويتفكر في أمور الدنيا وكذلك ينظر إلى أحوال الفقراء والمساكين وصدق ما عاهد الله عليه وهو أبو بكر الصديق. ولا بدع لو أردنا أن نعلم هاهنا هل له من درجة ومكانة عند ربي وهل له من كرامة وعز ومنزلة ومرتبة عند رسوله نقول نعم إن له مرتبة رفيعة وشأنا كريما. فلننظر ماذا يقول ربنا الرحمن عنهم وهو يصف فقال طورا والذي جاء بالصدق وصدق بأولئك هم المتقون. وقال أحيانا إلا تنصروه فقد نصره الله. وقال أحيانا الذي يؤتي ماله يتزكى. نعم أية كرامة فوق هذه الكرامة وأي شرف فوق هذا الشرف وهل من منزلة فوق هذه المنزلة؟ لا كلا. ثم ما لي يا أمة الإسلام لا ألفت أنظاركم إلى ما يقول رسولكم وهو يصف حين سئل عن النبي صلى الله عليه وسلم أي الناس أحب إليكم فقال عائشة ومن الرجال أبي بكر الصديق. يا أشبال الإسلام انظروا كيف حصل أبو بكر الصديق هذه المرتبة العظيمة. توجهوا أن الصديق ترك وطنه العزيز مع أن فراق الوطن شديد على النفوس بحيث أنه لم يرجع إلى وطنه إلى الموت. فكيف كان ذلك أحب إليه من الدنيا ومتاعها وكيف آثر الدين على الدنيا فلم يبال بضياعها ولم يلتفت إلى فنائها. فكيف سافر من بلاد إلى بلاد لحفظ دينه من الفتن فكأنه قد خلق للآخرة وكان من أبنائها فصارت الدنيا كأنه خلقت له. لو ألقينا النصرة على أوضاعه من ناحية التضحية والمحنة لوجدناه أشجع الناس وأبسلا. أيها الإخوة ثلاثة من قريش أصبح الناس وجوها وأحسنها أخلاقا وأثبتها أحياء إن حدثوك لم يكذبوا وإن حدثتهم لم يكذبوا. ومنها أبو بكر الصديق أن الصديق لقي رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال أحق ما تقول قريش يا محمد من تركك آلهتنا وتكفيرك آبائنا؟ فقال النبي صلى الله عليه وسلم بلى إني رسول الله ونبيه إن الله بعثني إليكم لأبلغ رسالته وأدعوكم إلى الحق وكذلك أدعوك يا أبا بكر إلى الله وحده لا شريك له ولا تعبد غيره والموالاة على طاعتي. وقرأ عليه القرآن فلم ينكر فأسلم وكفر بالأصنام وخلع الأنداد وأقر بحق الإسلام وهذا كالنص على أنه أول من أسلم. وأخيرا أنهي خطبتي بأشعار تالية زهت ورود جميلات بروز فمي وفاح من كلماتي عابق العطر وبالوقار استكت أفنان قافيتي لما مدحت بأشعاري أبا بكر. أقول قولي هذا والحمد لله. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم أنت صاحبي في الغار وأنت صاحبي في المزاد وأنت صاحبي على الحوض وأنت صاحبي في الجنة. أيها المستمعون الكرام وأساتذتي الأجلة وإخواني الأفاضل، اليوم ألقي أمام حضراتكم كلمات وجيزة
حول موضوع سيرة سيدنا أبي بكر الصديق رضي الله عنه. أيها الإخوة، إن سائر أصحاب النبي عدول، وكلهم نجوم العلم والهدى، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: أصحابي كالنجوم فبأيهم اقتديتم اهتديتم. فمن سائر أصحابي الأفضل والأشرف هم خلفاء الأربع، هم أبو بكر وعمر وعثمان وعلي. أفضل من هؤلاء الأربع ومن هذه الأمة هو أبو بكر الصديق رضي الله عنه، الذي ولد في عام الفيل وسمي عبد الله بن عثمان ولقب بعتيق. لماذا قيل عتيق؟ فيه أقوال متعددة. الأول كان جميلا، الثاني لقب بعتيق لأنه كان بعيدا عن الذنوب، الثالث قال النبي صلى الله عليه وسلم: أنت عتيق الله من النار. أحبتي في الله، انظروا إلى علو مرتبة أبي بكر الصديق رضي الله عنه. ذات مرة كان الصديق مع النبي صلى الله عليه وسلم في الغار، فأصابه العطش، شكا إلى رسول الله، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لأبي بكر الصديق: اسعد الغار وأبرد الغلة. قال أبو بكر: ذهبت وشربت ماء مصفى وحلوبا من العسل، ثم رجعت إلى النبي صلى الله عليه وسلم فسأل: أبردت الغلة؟ قلت: نعم. قال له صلى الله عليه وسلم: هلا بشرت يا أبا بكر، إن الله أمر الملائكة المنتظمين بأنهار الجنة أن يجري النهر على الغار كي تشرب الماء. فحينئذ قال الصديق: أن لي مرتبة هذه؟ قال النبي صلى الله عليه وسلم في مدحه: نعم، بل أفضل منه، والذي أرسلني بالحق لا يدخل الجنة من أبغضك ولو كان ذخيرة من عمل الأنبياء. فيا عباد الله، إن من فضائل الصديق استغناء عن الدنيا وما فيها، وكان يلتفت إلى الدين والآخرة، وكان أكثر إنفاقا ومبذلا في سبيل الله، حيث أحضر في قدم رسول الله صلى الله عليه وسلم ما كان في بيته، حتى لم يترك في بيته إبرة إلا ما ترك اسم الله واسم رسوله. فلذا قال النبي صلى الله عليه وسلم: ما لأحد عندنا يد إلا وقد كافأناه ما خلا أبا بكر، فإن له عندنا يد يكافئه الله تعالى يوم القيامة. وما نفعني مال أحد قط ما نفعني مال أبي بكر. فبكى أبو بكر وقال: هل أنا ومالي إلا لك يا رسول الله؟ وقال النبي صلى الله عليه وسلم في مقام: إن أمن الناس علي في ماله وصحبته أبو بكر. أحبتي في الإسلام، لما حضرت وفاة الصديق وأوصى عليا وقعده عند رأسي فقال: إذا أنا مت فغسلني بالكف الذي غسلت به رسول الله صلى الله عليه وسلم، وحنطوني واذهبوا إلى البيت الذي فيه رسول الله صلى الله عليه وسلم فاستأذنوا، فإن رأيتم الباب قد تفتح فأدخلوا، إلا فردوني إلى مقابر المسلمين حتى يحكم الله بين عبادي. قال: فغسل وكفنا، وكنت أفضل من يأذن إلى الباب، فقلت: يا رسول الله، هذا أبو بكر يستأذن، فرأيت الباب قد تفتح، وسمعت قائلا يقول: ضم الحبيب إلى الحبيب، فإن الحبيب إلى الحبيب مشتاق. أخيرا أسأل الله العظيم أن يوفقنا على اتباع الرسول وأصحابه الذين هادين والمهتدين. أقول قولي هذا والحمد لله رب العالمين.